ارسنال بيفوز 3-1 على برينتفورد بره ارضه في ماتش. بصراحه انا كنت داخله حاطط ايدي على قلبي، ماتش ما كنتش شايف ان احنا هنكسبه خالص. فرقه زي برينتفورد صعبه، مش سهله، بالذات بره ارضك، وصعب ان انت تاخد منها 3 نقط في ملعبهم. ولكن الحمد لله ربنا وفق وربنا ستر، والفرقه بصراحه فاقوا التوقعات وفاقوا الاكسبكتيشنز وعملوا ماتش كويس. وماتش كان هيبقى المسؤول الاول فيه بالنسبه لي هو ديفيد رايا. لو ما كسبناش ديفيد رايا امبارح، الجون الاول غلطته في رايي يتحملها 100%، وكان هيعمل غلطة تانية كارثية كانت هتبقى 2-0، كانت هتصعب المأمورية جدا، اللي هي الكورة اللي هو صدها وبعدين غلط فيها وكانت رايحة وشالها من على الخط. بالنسبة لي ديفيد رايا امبارح كان هيودينا في 60 داهية، بس الحمد لله ربنا وفق وقدرنا نرجع تاني في الماتش. حاسس ان احنا عملنا بصراحة اداء كبير على فريق مش سهل. فريق كل الفرق لما كانت بتروح تلعبه على ملعبه كانت بتعاني بشكل كبير. مش سهل خالص ان انت تزنق الزنقه اللي احنا زنقناها لبرانتفورد دي على ملعبهم وسط جمهورهم. فدي حاجه بصراحه تحسب امبارح للعيبه اللي فاجئوا توقعاتي، وتحسب امبارح لارتيتا، واللي يحسب له كام حاجه في الماتش امبارح ده برضو، ولكن يحسب عليه برضو كام حاجه هتكلم فيه. اول حاجه، عجبتني جدا فكره نوانيري ناحيه اليمين. يعني عجبني الروتيشن اللي ارتيتا عمله امبارح، وعجبني فكره ان نوانيري على اليمين لكذا سبب. اولا نوانيري لعيب تالنتد جدا، لعيب بروميسنج وصغير في السن، وبرده البوزيشن اللي هو بتاع ساكا ده، لا يعني الاحسن ان احنا نلعب فيه دايما واحد اشول في رايي، غير يعني بدل ما كنا بنلعب مارتينيلي على اليمين وهو ايمن، لا الاحسن ان انت يلعب في البوزيشن ده واحد اشول، يعرف دايما يبقى على عدلته لما يقطع لجوه. وميرين ونوانيري لعيب كويس جدا في الموضوع ده. نوانيري موهوب، وفي الواحد على واحد بيعرف يعدي كويس وبيعرف يخترق وسريع وبيعرف يرقص، ولما بيعدل بيبقى على عدلته اللي هي رجله الشمال. فدي حاجه كويسه جدا، وبالنسبه لي احسن مليون مره من لاعب مارتينيلي ناحيه اليمين، ودي تحسب لارتيتا. ولكن الحاجه اللي هحذر منها ان بلاش نرهق نوانيري زي ما ارهقنا ساكا. يعني احنا شفنا ساكا لما قعدنا نرهقه وتراكم سنين بنلعبه ماتشات، معظم الماتشات ساكا بيلعبها وبيلعب 90 دقيقه، ماتشات كتير قوي، وده اللي جاب له في الاخر القطع في الخلفيه واضطر يعمل عمليه. ويعني يا رب يا رب ساكا اصلا يرجع من الاصابه دي زي الاول، يعني ما تفضلش تجيله اصابه متكرره. فيا ريت ما نعملش الكلام ده مع نوانيري، بالذات ان هو لسه لعيب صغير، اظن عنده 17 او 18 سنه حاجه كده. فالاجهاد مش كويس ليه، ولو اتصاب اصابه كبيره في السن ده عمره ما هياتشيف البوتنشال بتاعه كامل خلاص. فانت لازم تحافظ عليه ان هو وتعمل روتيشن كويس ان هو ما يتصابش اصابه من الاصابات الطويله دي دلوقتي. حاجه تانية عايز اتكلم فيها وهو الاصرار على ميرينو في نص الملعب. انا عارف ان ميرينو جاب جون امبارح، ولكن انا مش عشان كوره بلياردو في الستة ياردة في منطقه الجزاء فجاه لا الكوره في رجله شاطها والجون فاضي جاب جون يبقى انا كده هو عمل اداء كويس امبارح. لا، ميرينو يعني انا لسه شايف ولسه عند رايي ان ارتيتا بيلعبه علشان يبين ان الصفقه اللي هو جابها، لا انا صفقتي كويسه ولازم اثبت لكم ان انا الصفقه اللي انا جبتها ناجحه وهتلعب وهتبدا. وفي حته عنده حته غرور كده ان انا ايه، ما ينفعش اوري الصفقتين اللي هم ميرينو وهافرتز دول اللي انا جايبهم ان هم فشلوا، لان هو دول صفقتين ارتيتا اللي مختارهم بالمناسبه. فمعنى ان هم ما بيبداوش، ومعنى ان هم مش بيلعبوا، ان ارتيتا فشل فيهم او انها صفقات فاشله، وده الارتيتا مش هيوريه خالص. انا في رايي ان احسن ثلاثي في نص الملعب هو الثلاثي بتاع بارتي ورايس واوديجارد. اي حد بيلعب غير الثلاثي ده في نص الملعب الفرقه بتعاني. سواء بقى لو جبت كاي هافرتس لعبته نص ملعب، او لو جبت ميرينو لعبته، ان هافرتس اصلا مش نص ملعب وانت بتجيبه تلعبه نص ملعب. ميرينو لا، مش برضو مش بيعمل لك الحته دي كويس جدا. هو احسن كومبينيشن هو رايس رقم 6 وبارتي 8 واوديجارد رقم 10. انما غير كده انت وسط الملعب بتاعك بيبوظ. يعني السيتويشن الوحيد اللي انت تلعب فيه حد غير الثلاثه دول ان هم حد فيهم يبقى مصاب. تمام، هو رايس كان في كلام ان هو مش جاهز 100%، بس برضو انا حاسس ان هو لو مش جاهز انت ما كانش نزل امبارح. ولكن انا شايف دايما ان طول ما الثلاثه دول جاهزين دول اللي لازم يبداوا. ميرينو معلش انا اسف بس انا يعني لسه مش مقتنع بيه خالص، وما عملش اي حاجه تبين ان هو لعيب كبير ولا اي حاجه. كل ما بينزل يقعد يلف بالكوره حوالين نفسه وفي الاخر يديها للعيب اللي جنبه وبتتقطع منه كتير. فمش عشان جاب جون امبارح، ولا هو ولا مارتينيلي بالمناسبه، اللي الجونين اللي جابوهم دول يعني ما يشفعوش في حاجه. يعني الحمد لله برافو وكسبونا الماتش، بس جونين سهلين جدا والكوره واقعه قدام رجليهم. فدي حاجه. لعيب برضو عايز اتكلم عليه مش واخد حقه خالص وهو توماس بارتي. توماس بارتي يا جماعه لعيب كبير جدا ولعيب اندر ريتد جدا في الفرقه، والناس والجماهير مش مديها حقه خالص. بارتي ده لعيب احنا بنشوف قد ايه الفرق بين لما بيلعب بارتي بيبقى موجود في نص الملعب عندك ولما مبيبقاش بيلعب. وشفناها قبل كده
سواء بقى ما بيلعبش عشان مصاب او عشان ارتيتا قرر يتفلسف ويلعبه باك يمين. ادينا بنشوف الفرق نص الملعب ببارتي والترانزيشن من ورا لقدام بيبقى عامل ازاي، والانترسبشنز وقطع الكوره والفيزيكال. انت محتاج لعيب فيزيكال زي بارتي برده في النص. فبارتي لعيب دايما ايجابي، ان هو بيحب يتحرك بالكوره قدام، بيحب يلعب على الجون. الباصه اللي هي ساعات كده بيعمل باصات من ورا لقدام كده دايركت على طول لاوديجارد، بيكون مفضيله مساحه. فلعيب فعلا فعلا فعلا. هو يعني ممكن نقول عليه الجندي المجهول زي ما بيقولوا في نص الملعب بتاعك، ولعيب الجماهير مش مديها حقه خالص، ولعيب بيعرف يشوط على الجون برضو. وشفنا الجون بتاع خيسوس امبارح كانت اصلا شوطه من بارتي اللي اتردت. فلعيب كبير جدا، ويا رب اتمنى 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 انه يفضل فت بقيه الموسم، لان بارتي برضو من اللعيبه اللي عندنا في الفرقه اللي ايه، اللي بتتصاب كتير. حاجة تانية عايز اتكلم عليها يا جماعة، وهي شفتوا قد ايه الفرقة بتلعب فعلا احلى بكتير وهافرتس مش موجود. يعني فعلا غياب كاي هافرتس الفرقة، يعني مع احترامي لكل عشاق هافرتس وكل الناس اللي بتحب هافرتس وبتطبل له، اللي انا مش عارف بيطبلوا له على ايه. انما الفرقة وهافرتس مش موجود حاجة، وهافرتس بيلعب حاجة، سواء بقى بيلعب في نص الملعب او في الهجوم. انما لا، الفرقة بصراحة بتلعب احسن بكتير جدا من غيره عن ما هو موجود. ودي شفناها فعلا امبارح. لا يعني انا بالنسبه لي لعيب زي خيسوس ده وهو فايق وفت وكده وصاحي، لا يلعب طبعا قدام عن هافرتس 100%. 100% مفيش مقارنه. هافرتس لا بيعرف يعدي واحد على واحد، ولا بيعرف يرقص، ولا بيعرف اي حاجه. ادينا عارفين، شفنا خيسوس امبارح في المتابعه وفي الترقيص وفي الواحد على واحد، وبيعرف يلم ويفتح مساحه لغيره في المنطقه وممكن يرقص. هافرتس ما عندوش اي حاجه من الحاجات دي اللي هي امكانيات اي مهاجم اساسي. فانا مش عارف ازاي اصلا احنا بيبقى عندنا خيسوس فت وفايق وبنلعب هافرتس عشانه. طبعا دي احنا عارفين اكشلي ليه، عشان عند ارتيتا وان هو عايز يثبت ان الصفقه اللي جابها ناجحه بالعافيه وكده. ولو مش عايز يلعبه قدام دايما بيحاول يلاقي له مكان في ال11 في نص الملعب، وهو مش لعيب نص ملعب. ولما بيلعب في نص الملعب بيموت لك نص الملعب بتاعك خالص، لان هو لا مدافع ولا كرييتيف ولا اي حاجه. ولعيب بصراحه اقل لعيب في الفرقه، ويعني مش علشان ساعات بنرفع له الكوره او بنعرضها له على الارض يقوم حاططها بيمينه او بشماله في الجون ويجري ويقعد يعمل لي كده ومش عارف ايه فيبقى هو لعيب جامد. هو بصراحه لعيب متواضع جدا. وانا يعني فعلا اتمنى ان انا ما اشوفوش في ال11 تاني، طول ما انا عندي الثلاثي بتاع نص الملعب اللي هم بارتي ورايس واوديجارد فت، وطول ما انا عندي خيسوس قدام فت. انا مش عايز اشوف هافرز ده بيبدا تاني خالص الصراحه. واخيرا وليس اخيرا، الاشاعات اللي طلعت في الكام يوم اللي فاتوا ان عمر مرموش وارتباطه بارسنال، وان هو احتمال ينتقل لارسنال في يناير بصفقه ثمنها 40 مليون يورو من فرانكفورت لارسنال. هي اخبار بالنسبه لي حمستني جدا الصراحه. مرموش لعيب كويس ولعيب جناح كويس، ممكن يلعب وينج ليفت وممكن يلعب مهاجم، وبيعرف يعدي واحد على واحد وسريع، ولسه يعتبر صغير مش كبير. وان انت تجيبه دلوقتي ب 40 مليون، وانت اصلا قاعد بتصرف 60 مليون على لعيبه زي هافرتس، وفلوس برضو على لعيبه زي ميرينو وكده، لا يبقى تصرف عادي 40 مليون على مرموش دلوقتي. انا شايف ان مرموش واحد جايب مثلا، يعني هو تاني واحد في الهدافين في البوندسليجا بعد هاري كين، جايب 13 جون. اه الدوري الانجليزي طبعا مختلف عن البوندسليجا واصعب والكلام ده كله، وفي ريسك ان انت مش عارف مرموش هيتاقلم ازاي مع ستايل لعب ارتيتا او مع خشونه الدوري الانجليزي ولا هو. لكن هو لعيب اثبت ان هو عنده منتاليتي كويسه وعقليته كويسه، وبيعرف يأدابت. هو يعني هي ادابتد كويس جدا مع الدوري الالماني، وتأقلم جدا مع اللعيبه بتوع الفرقه ومع طريقه اللعب في الدوري الالماني. فده يوري ان المنتاليتي بتاعته كويسه وعقليته كويسه ولعيب محترف. فمفيش اي حاجه تقول ان هو لو جه الدوري الانجليزي مش هيعرف يعمل الكلام ده برضه. فانا شايف في رايي ان ده لعيب على الشمال ممكن يقدم لك حلول اكتر من مارتينيلي. ممكن لو لعبته كمهاجم اكيد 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 هيبقى احسن من كاي هافرتس، لانه اسرع ولانه مهاري اكتر ولانه بيشوط احسن وبيلعب برجليه الاتنين كويس. وممكن تستخدمه، مش عارف انا ما شفتش مرموش على اليمين قبل كده، بس شفته مع فرانكفورت على الشمال، وشفته مع فرانكفورت بيلعب مهاجم او تحت المهاجم كمان شويه. فانا شايف ان مرموش ده مع لعيبه عندك في الفرقه زي مثلا اوديجارد، ولعيبه تعرف توصل، وبارتي، ولعيب سريع ويعرف يعمل الضغط العالي بتاع ارتيتا ده كويس جدا. فلا يبقى اضافه كويسه في يناير، بالذات ان انا شايف ان ارسنال اللعيبه اللي الجماهير قاعده بتتكلم عليها زي ايساك وويليامز وقدوس، اللعيبه دي ارسنال يا جماعه عشان تبقوا فاهمين مش هيجيب اللعيبه دي. يعني ارسنال مش هيجيب اللعيبه دي مش عشان حاجه، بس ارسنال ما عودناش ان هو يجيب اللعيبه اللي الجماهير قاعده بتقول هو ده. ودايما لما بيبقى فيه اللعيب اللي انت عارف ان ده لو جبته ارسنال ما بيجيبوش، ما تسالونيش ليه بس ده اللي احنا عارفينه. و100% مش هيجيبهم في يناير. فانا متوقع ان احنا في يناير هنجيب لعيب او اتنين، بس هيبقوا تير 2 شويه. يعني لو ممكن زي مارس مش هيبقى لعيب زي ايساك، مش هيبقى اسم كبير اتليست في الشتاء. ممكن في الصيف بقى نشوف ان اللعيبه دي بتيجي، بس ما اظنش في الشتاء هنجيب حد اسم من الاسامي الكبار دول. ونقطه برضو عايز اتكلم عليها، وهي
المستوى الغريب جدا واللي مش مفهوم بتاع مارتن اوديجارد. اوديجارد يا جماعه من ساعه ما رجع من الاصابه اللي هي 8 اسابيع اللي جت في انكل رجله دي، هو مش اوديجارد. في حاجه غلط، افتقد حاجه كبيره قوي من المرونه بتاعته او من سرعته. يعني ما بقاش عارف يعمل التعديه اللي هي الواحد على واحد دي ويخلق لنفسه مساحه، واللعب على الضيق في المساحات الضيقه دي ويفضي ويطلع مثلا بباصه في الاخر كده. او اللي هو دايما كان اوديجارد بيبقى اللعيب اللي انت بتعتمد عليه لما الفرقه تبقى خسرانه، او اللعيب اللي هو هيرجع يفوقك تاني. هو اللي بيضغط دايما، هو اللي دايما قدام، بيعرف يباصي الباصه اللي هي تطلع لعيب واحد على واحد على الجون، او يعرف يباصي الباصه الحاسمه. اوديجارد من ساعه الصراحه ما رجع من الاصابه وهو مستواه متواضع جدا. واللعيبه اللي في المركز زي مراكز اوديجارد دي، ده مركز مهم جدا. يعني بالمر بيعمله كويس جدا في تشيلسي، شفنا دي بروين بيعمله على مدار سنين قوي. انا بصراحه مش شايف ان اوديجارد مثلا قرب من حاجه من اللي دي بروين كان فيها مع السيتي خالص. واوديجارد برضو من ساعه يعني عنده مشكله في الشوط كده، انا مش فاهم ليه. يعني برضو الشوط بتاعه مش احسن حاجه خالص، مع ان هو يعني ساعات بتجيله على عدلته على الشمال وبيشوطها، يا اما بيوديها في السماء يا اما بيوديها في ايد الجون. فانا بالنسبه لي اوديجارد برضو انت محتاج تتدرب على الشوط بقى وتشوف حل في الموضوع ده. لان انت مثلا شفنا نوانيري مثلا برضو حاول يشوط كام شوطه، يعني اوديجارد محتاج يبقى دايركت اكتر من كده. وهي كانت قوي في الحته دي، يعني كانت بتتعرض له على شماله من بره المنطقه او في المنطقه يقوم مخلص بشماله، زي الجون اللي كان بيجيبه في يونايتد الموسم اللي فات او اللي جابه في تشيلسي او الكلام ده كله. فاوديجارد محتاج ان هو يفوق، لان انا اتوقع ان هو لو فضل على المستوى ده مش بعيده خالص ان احنا نشوف ان ارتيتا بيسحب اوديجارد من رقم 10 ويلعب نوانيري مكانه، ويرجع تاني مارتينيلي وتروسرد على الوينجات.